والله ما انا عارف شو هذا الحظ يا جماعة. يلا وصلنا سكاي ووك بعد ساعة وفي الآخر بقول لك كلين اليوم ما فيش شيء. خط أحمر. إن شاء الله نيجي مرة ثانية وبنشاهد العرض كامل إن شاء الله. رجعنا مرة ثانية على سكاي ووك، اليوم مفتوح. خلينا نشوف. هذه يا جماعة حطها في رجليك عشان تلزق كويس في الإزاز. طبعا يا جماعة مغلقات هالشيك يعني توقعت تكون أحلى، مش عالية كتير أو عالية بس الزجاج مش واضح. بس في أحلى من السكاي ووك اللي هي الفيو، منظر جميل.